يا صباح الخير من أحلى مكان في العالم. شايفين الإطلالة شو حلوة؟ يسعد لي أوقاتكم وصباحكم ومسائكم مشتركيني الحلوين وأصدقائي. أنا اليوم بكفرون، رح أعمل فيديو حلو إن شاء الله. نازلين بأوتيل الوديان مثل ما انكم شايفين. هاي الإطلالة كتير حلوة والقعدة كتير حلوة والأوتيل مريح جدا. ننزل. هاي الحديقة تبعت الأوتيل. طقس كتير حلو، برودة بالليل. صباح الخير. شو بدكم تفطروا؟ خبرونا. طبعا نحن بنقعد هون بنحط فطورنا، بنجيب فطورنا معنا، فيكم تجيبوا الفطور من الاوتيل. وهي النبعة، خلينا نروح. هون هذا الاوتيل نحن نازلين فيه اسمه الوديان. هي النبعة، شوفوا ما أحلاها. كنا بهديك الغرفة اللي صورت لكم اياها الصبح، قهوة عملنا فيها قهوة. هذه معلقة ما هيك؟ يا سلام، تسلم ايديك يا شيف. هون شو شيش طاووق ما هيك؟ شيش وأجنحة. يا سلام، تسلم ايديك. على ملتقى النهرين. حلو هذا المكان، في برودة. هي أعلى قمة بمشتى الحلو. مناظر بتاخد العقل، برودة كتير حلوة، والأحلى إنه غروب الشمس طالع كتير منظره حلو.